ازيكم يا ابطال؟ النهارده انا جاي اتكلم في موضوع غايه في الاهميه. ناس كتير بتشتري مكملات وبعد شهر شهرين ما تلاقيش نتيجه ويحس حرفيا ان هو رامي فلوسه على الارض. عايز اقول لك ان في 5 اخطاء قاتلين، سبب واحد فيهم كفيل ان هو ينزل نتيجه المكمل للنص. جاهز تسمع الاخطاء دي؟ وتعالى اقول لك حلها، يلا بينا. من خلال خبرتي وتجربتي لمدة 5 سنين في بيع المكملات الغذائية، تقريبا دي ال5 أخطاء المشهورة جدا اللي عملاء كتير بتقع فيها. غلطة كتير قوي بشوفها، الناس بتفكر ان المكمل زي السحر، ياخد سكوب البروتين اوب عضلة الباي كبرت، ياخد سكوب تاني عضلة الرجل ظهرت. المكمل من اسمه ما هو الا مكمل بيكمل احتياجك فقط لا غير. توضيح: سكوب البروتين اللي انت بتاخده مش هيعوض انك بتاكل وجبة واحدة في اليوم. سكوب الكرياتين اللي انت بتاخده مش هيعوض انك بتكنسل تمارين. الفات بيرنر اللي بتاخده مش هيحرق لك الميكس جريل اللي انت فطران بيه. المكمل نتيجته من 10 ل 15% فقط لا غير، اما الدور الباقي على 85% اللي هم اكلك وتمرينك ونومك يا بطل. فنصيحتي ليك اهتم بالاساس وبعد كده حدد المكمل اللي هتكمل بيه الاساس. اهتم باكلك كويس، امشي على النظام المناسب لجسمك واتمرن بالشكل المناسب لجسمك والتزم، وما تنساش تنام كويس وتريح جسمك. استخدام المكمل في وقت غلط واستخدام جرعات بشكل غلط. بشوف ناس كتير قوي بتاخد المالتي فيتامين على معده فاضيه، وهو ما يعرفش ان المالتي فيتامين لازم يتاخد بعد وجبه، عشان في بعض الفيتامينات ما بتدوبش الا في الدهون، وبالتالي مش هتاخد استفادته لو انت واخده على معده فاضيه. ناس كتير بتاخد الماس جينر مكيال واحد او سكوب واحد، وما يعرفش ان الماس جينر استخدامه من 3 ل 6 سكوب حسب نوع المنتج وحسب الشركه، فهو ما قرأش الليبل صح، وبالتالي هيجي بعد ما يخلص المنتج بتاعه مش هيلاقي اي نتيجه. استخدام المكمل الغير مناسب ليك. بصراحه بشوف ناس كتير يكون وزنه زايد ويستخدم ماس جينر عشان عايز يزيد كتله عضليه، مع ان ده غلط، لان الماس جينر هيزودك كتله عضليه ومعاها زياده نسبه الدهون. او على العكس نشوف واحد نحيف بيستخدم واي بروتين ايزوليت، مع ان هو محتاج سعرات كتير، يعني ينفع يستخدم واي بروتين كونسنتريت، او الافضل ليه ان هو يستخدم ماس جينر. او ان احيانا كنت الاقي حد عايز يخس وبيسال على الامينو، مع ان الامينو مش انسب مكمل ليه اصلا. نصيحتي ليك قبل ما تشتري المكمل اسال نفسك، هو انا هدفي ايه؟ هو انا ناقصني من الاكل ايه؟ هل هدفي ان انا اخس ولا ازيد عضلات ولا اثبت وزن جسمي وشكل جسمي؟ وبناء على ذلك هتقدر تاخد القرار الصحيح في الشراء. ويفضل وانت بتشتري تستعين بخبرة اللي بيبيع لك، وهنا لازم يكون عنده خبرة فعلا، مش بياع وخلاص. النوم والمية مظلومين جدا، جسمك بيصرخ منهم وانت ولا هنا، والناس بتستهتر بيهم جدا. عايز اقول لك ان من غير المية جسمك مش هيقدر يبني عضلات كويس. الكرياتين على سبيل المثال مش هتستفيد بيه اصلا، لان الكرياتين بيشتغل بالمية. جسمك بيحتاج لتر مية مقابل كل 20 كيلو من وزنك، يعني لو وزنك 80 كيلو فانت محتاج 4 لتر ميه في اليوم. اما بالنسبه للنوم فده الوقت الامثل للاستشفاء واعاده بناء الالياف اللي اتقطعت اثناء التمارين، يعني بمعنى اصح عضلاتك بتكبر وانت نايم مش وانت صاحي. نصيحتي ليك اشرب ميه بشكل كافي، حاول تنام في الوقت الامثل بالكميه المثلى، يعني تنام من الساعه 11، ده افضل وقت للنوم، وكمان ممكن من 10 وتنام اقل حاجه 7 ساعات. الاستعجال، عايز اقول لك يا صديقي ان الاستعجال ممكن يخليك تبطل تتمرن اصلا. لما انت تقعد تقارن جسمك كل اسبوع وتقول مفيش نتيجه، مفيش فايده، انا هوقف تمرين، صدقني التمرين عامل زي الزرعه، بترمي البذره وبتراعيها وبعد كده بتستنى المحصول في اخر الموسم. انت بتتمرن لصحتك مش لشكلك بس، فلازم تستمر سواء على التمرين او على المكملات بتاعتك، وما تستعجلش على النتيجه، لان النتيجه كده كده جايه، هي بتختلف من شخص للتاني، ولكن في الاخر هتوصل. مش لازم تبقى اسرع واحد، ولكن لازم تبقى اكتر واحد مكمل. دي كانت اكتر اخطاء لاحظت انها منتشره بين الناس اللي بتشتري مكملات، وانا متاكد انك لو تجنبتهم هتلاقي نتيجه مختلفه تماما. بس كده، لو عندك اي سؤال سيبولي في كومنت، واشوفك الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.